نزلا بلا ريب ولا نقص به نستبصر السبلا به منهاج أمتنا به بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وانعم على سيدنا رسول الله. الشيخ كان سمعت الشيخ محمد سيد حاج رحمة الله عليه قال من أكثر الغزوات، بل أكثر غزوة نزل فيها قرآن غزوة أحد. قال من أكثر الغزوات اللي نزل فيها قرآن كريم. وفي آية ولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم. الشيخ الدلالات في الآية دي وفي غزوة أحد. هي غزوة أحد طبعا ذكرها ورد تفصيلا في سورة آل عمران، والله سبحانه وتعالى ربطها بغزوة بدر، والآية دي واحدة من الربط بينه وبين غزوة بدر، لأنه طبعا وحكمة يعلمها الله سبحانه وتعالى، لأنه انتصار المسلمين في غزوة بدر مع أنهم كانوا أقلة يعني، وما خرجوا للقتال في سبيل الله تعالى، وإنما خرجوا أرادوا العير يعني، وأراد الله تعالى النفير وودوا غير ذات الشوكة، وبعد نصرهم الله تعالى، والمشركون خرجوا بكامل العدة والعتاد وأخزاهم الله عز وجل. فأراد الله سبحانه وتعالى إنه حتى الناس ما يغتروا يصيبهم شيء من الغرور ما كان في غزوة أحد. الآية ولما أصابتكم مصيبة في أحد قد أصبتم مثليها في بدر. أصابتكم مصيبة بقتل واستشهاد الشهداء طبعا بنص القرآن وحديث النبي عليه الصلاة والسلام، شهداء 70، انتم قتلتم 70 وأسرتم 70 في بدر. قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم. وذلك أنه الصحابة رضي الله تعالى عنهم خالفوا أمر النبي عليه الصلاة والسلام، اللي هم الرماة يعني، والرماة خالفوا الأمر من النبي عليه الصلاة والسلام، لكن سبحان الله يعني ما كل الرماة. القائد الذي عينه عليهم رسول الله عليه الصلاة والسلام عبد الله بن جرير أصر أن يبقى لأمر النبي عليه الصلاة والسلام، وكان الأمر واضح أنه لو رأيتمونا يتخطفنا الطير لا تبرحوا، إن كانت الدائرة لنا أو كانت علينا لا تبرحوا أماكنكم. ولكن لما ديك شافوا أن المشركين فروا ولوا الأدبار نزلوا وخالفوا، وجاء المشركون من الخلف ووجدوا التلة اللي هي الربوة التي كان فيها الرماة باقية، بس عبد الله بن جرير ومعه قالوا 3 قالوا 17 19 الله أعلم، فقتلوهم وجاءوا إلى المسلمين والمسلمين ما مستعدين. الشيخ ده فيه خطورة مخالفة أمر النبي عليه الصلاة والسلام. أيوة يعني إذا كان ده مش كل الناس خالفوا، وإنما فئة من المقاتلين خالفوا، وربما يكون تراكم مخالفات هناك، إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا، وذلك لما عبد الله بن أبي بن سلول رجع جزء من الجيش، وهو طبعا سبحان الله من البداية أراد النبي عليه الصلاة والسلام أن لا يخرجوا إلى القتال، وهم قالوا لا نريد الخروج إلى القتال، والذين أصروا الخروج للقتال ما حضروا بدر، يعني قالوا دي فرصة أنه نعوض ما فاتنا من ذاك التشريف العظيم يعني. ولما رأى النبي عليه الصلاة والسلام إصرار الناس ذهب ليلبس لامته عليه الصلاة والسلام، وأبو بكر الصديق دائما هو رجل المواقف، أنكر عليه منكارا شديدا، يعني جاء قال لهم هب لا نبوة ولا كتاب، يعني وأيكم أرجح عقلا وأصوب رأيا من رسول الله عليه الصلاة والسلام، يعني بقى قول لي قول ورأي لي رأي، خلوا النبوة والكتاب والوحي والتأييد والتنزيل، فاقتنعوا فقالوا نرى أن لا نخرج. بعدين سبحان الله بالمناسبة كان عبد الله بن أبي بن سلول المنافق كان واقف وقفة قوية جدا مع قول النبي عليه الصلاة والسلام، لأنه أصله ما داير يخرج يعني خوفا من القتال. أيوة نعم. فلما رأى النبي عليه الصلاة والسلام جاء ولبس لامته صلى الله عليه وسلم، وده برضه بيبين لك النبوة، يعني شوف تخيل إنه المسألة هي ما مسألة ساكت، يعني مسألة فيها يعني يا نصر يا غيره يا موت يا حياة، ومسألة خطرة جدا. ورأي النبي عليه الصلاة والسلام كان واضح، لكن قال لهم ما كان لنبي إذا لبس لامته أن يضعها،
أيوة، حتى يقضي الله أمرا كان مفعولا. وفيه شجاعة النبي عليه الصلاة والسلام وكل الأنبياء كمان. ما قال ما كان لنبي، مش ما كان لي، ما كان لنبي. يعني شيخ المخالفة، قل هو من عند أنفسكم حاجات تراكمية. أيوة نعم، تراكم من البداية. النبي عليه الصلاة والسلام ما أراد. وده ممكن الشيخ نستفيد منه إنه الآن الأمة متى ما تراكمت مخالفاتها لأمر النبي صلى الله عليه وسلم. أيوة سبحان الله. شوف السيدة عائشة كانت بترى اليوم ده كان أشد الأيام على النبي عليه الصلاة والسلام، فقالت قلت ذات ليلة، هي بتقول لنفسها هل مر على رسول الله عليه الصلاة والسلام يوم أشد عليه من يوم أحد؟ فكرت راجعت الذاكرة بتاعتها كده، قالت لا، لكن قالت أنا أمتحن نفسي، يعني هل حيوافقني في الكلام ده لما يجي؟ فلما أتاها رسول الله عليه الصلاة والسلام قالت يا رسول الله هل مر عليك يوم أشد عليك من يوم أحد؟ قال يا عائشة قد لقيت من قومك الكثير، أنا لقيت كثير من أهل الديل. قال لها، وبعد ذاك ذكر لها يوم الطائف كان صعب عليه، وكان اللي هو قبل المعراج، فاليوم كان شديد على النبي عليه الصلاة والسلام. ومع ذلك ثبت رسول الله عليه الصلاة والسلام ونال الشهادة من الله تعالى بثباته وصبره عليه الصلاة والسلام. برضو في غزوة أحد منكم من يريد الدنيا، معناه شنو هذا الشيخ؟ الغنائم، عشان ربنا سبحانه وتعالى يكرههم في الابتغاء الأموال والركون إليها. برضو في يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول اتقوا الله واصلحوا ذات بينكم. في غزوة بدر يعني الله سبحانه وتعالى يريد أن الأمة ما ترتبط بالمال وبالغنيمة، عشان أول حاجة تصفية للنية. وابن مسعود قال والله ما ظننت أن أحدا يريد الدنيا، لكن نحن ما بنمسك الآية واحدة، وإنما بنمسك كل الآيات اللي حولها عشان ما ناخذ الفهم الخاطئ. ما هو رب سبحانه وتعالى في النهاية اداهم الشهادة من الله عز وجل. ولذلك لما سئل عثمان عما حدث في أحد، أن عثمان قالوا رجع قبل أن يرجع الناس، فقال أتؤاخذوني على أمر قال الله عز وجل ولقد عفى الله عنكم، وقال الله سبحانه وتعالى عفى عنهم، عفى الله عنكم وعفى عنهم، يعني شنو أكثر من كده يعني. فالصحابة والله اداهم الشهادة. يعني شوف حتى في قوله سبحانه وتعالى أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. دي كلها في غزوة أحد. دي كلها في غزوة أحد، وكلها يعني صدق كلام شيخ محمد سيد حاجة إنه أيوة نعم. يعني سبحان الله هي جاءت في يمكن تكاد تكون في موضع واحد في كتاب الله سبحانه وتعالى، لكن جاء التفصيل فيها دروس كثيرة جدا يا شيخ. الدروس كثيرة جدا، عشان أول حاجة الناس ما يأخذوا الفهم الخاطئ إنه الله سبحانه وتعالى أراد ذلك عزة للإسلام. بعدين في أشياء ما شغل بشري يعني، وأشياء كده أنت لو فكرتها يعني الانتصار المسلمين على المشركين وفرار المشركين، حتى نسوانهم جرن وساقاتهم اتكشفت طيب ليه المسلمين ما مشوا وراهم؟ ما هم الناس دي الجروا مشوا خلوا كثير من الأسلحة والغنائم، ليه ما مشوا وراهم؟ ليقضي الله أمرا كان مفعولا. ومشوا لملم خالد بن الوليد رضي الله تعالى عنه لملم فلول المشركين من الخلف هناك، وعاد الترتيب من أول جديد. وهو جاء بالفكرة إنه يأتوا من الجهة الأخرى، واغتنم فرصة غفلة الرماة وأتى إلى المسلمين من تلك الجهة. الشيخ برضو في غزوة أحد في حاجة خطيرة، الرجل اللي قالوا ما ترك شاردة ولا واردة إلا قضى عليها، النبي صلى الله عليه وسلم حكم عليه بالنار، قال اسمه قزمان، قال في بعض الروايات إنه قالوا ما رأينا مثل فلان، يعني ما ترك شاردة ولا واردة إلا قضى عليها. قام النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه من أهل النار. في واحد من الصحابة تابعوا لحد ما أصابه سهم طايش فاشتد عليه الألم، اتكى على وضع سيفه على الأرض ومات منتحرا أعوذ بالله. نعم. في رواية ثانية برضو إنه واحد قال له أبشر، قال له يا أخي أبشر على بماذا؟ فما قاتلته لا نصرة للرسول الله، إنما قاتلته حمية للقبلية. نسأل الله السلامة والعافية. الله المستعان. برضو درس عظيم الشيخ. أيوة نعم، يعني إخلاص الناس. وبعدين شوف النبي عليه الصلاة والسلام الله قال ليس لك من الأمر شيء. برضو في غزوة أحد. أيوة نعم، في ذات الآيات يعني كان رسول الله عليه الصلاة والسلام يدعو على أناس بعينهم. وورد في بعض الروايات الحارث بن هشام عم النبي عليه الصلاة والسلام وصفوان بن أمية ربنا أراد لهم الإسلام وأسلما. وورد أن النبي عليه الصلاة والسلام ورد دعا على مضر فدعا رب سبحانه وتعالى أراد لهم الإسلام في هذه الآية ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم. ولكن عشان ما يفهم إنه النبي عليه الصلاة والسلام دعا لمن الناس، لا، لكن ربنا شهد إنهم ظالمين يعني.
لكن الأمر لله سبحانه وتعالى من قبل ومن بعد. أبغض الناس كان للنبي عليه الصلاة والسلام وحشي، أراد له الله تعالى أن يدخل في دين الله، وهناك حب الناس أبو طالب، أراد الله الهداية كلها بيد الله سبحانه وتعالى. والرسول عليه الصلاة والسلام قبل البلاء الحسن، مع أنه سقط على وجهه عليه الصلاة والسلام وشج رأسه صلى الله عليه وسلم، كسرت رباعيته صلى الله عليه وسلم وهو يمسح الدم ويقول كيف يفلح قوم شجوا رأس أو وجه نبيهم، اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. وده كله في الاستجابة ليس لك من الأمر شيء، الأمر كله لله سبحانه وتعالى. طيب الشيخ، في ختام الحلقة كده أكثر فائدة ممكن نطلع بها من غزوة أحد شنو؟ إنه مخالفة النبي عليه الصلاة والسلام ما فيها أي خير، والموافقة للنبي عليه الصلاة والسلام فيها البركات. ولذلك ابن كثير رحمه الله تعالى في البداية ذكر المسلمين لما كانوا خاشين على مصر فمروا على غابة أراك فقالوا نحيي سنة النبي عليه الصلاة والسلام، وده كانوا مستعينين بجيش الرومان يعني، فكان جيشين من أقوى الجيوش الوقت ذاك، وعندهم أجهزة بيتابعوا بها من الزمن ذاك يعني، فلم يعني عندهم أجهزة بتقرب يعني زي الاسطرلاب، حاجة بتقرب كده. فرأوا المسلمين قالوا إن أصحاب محمد يبردون أسنانهم ليأكلونه، فقذف الله في قلوبهم الرعب. فابن كثير قال دي بركة السنة يعني، هم قالوا نحيي السنة، سنة السواك بس يعني رب سبحانه وتعالى نصرهم بها. حتى لو كان بيبردوا الأسنان ليأكلوهم كان ممكن من بعيد يضربوهم ينتهوا منهم، لكن الله سبحانه وتعالى كتب النصر بسبب إحياء سنة النبي عليه الصلاة والسلام. فشوف يعني في الآية اللي ذكرتها أنت، أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثلها قلتم أن هذا، قل هو من عند أنفسكم، من عند أنفسكم. أي مصيبة الإنسان ينظر إلى أنها من نفسه هو، بما كسبت أيديكم ويحفو عن كثير، ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. وعند المصائب أنت تسيء الظن بنفسك عشان تجدد التوبة، تقول ده من تقصيري أنا، وتحسن الظن بالآخرين من المؤمنين. يعني إنسان مسلم جاته مصيبة ما تقول عشان كده وعشان عمايله، لا، أحسن له الظن، ربما أراد الله له رفع الدرجة. وتحسن الظن بالله تعالى، إحسان الظن بالله لا يظلم ربك أحدا، وإحسان الظن بالله إذا لجأت إليه يكشف ما بك من الضر، وإذا صبرت بيرفع الدرجة ويعلي القدر والشأن في الدنيا والآخرة. يعني شيخ، ممكن نقول أكبر فائدة نطلع بها من غزوة أحد إنه كل مصيبة أصابت الأمة من عند أنفسها، وإنه مخالفة النبي صلى الله عليه وسلم أكبر سبب لهلاك الأمة. نسأل الله السلامة. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على سيدنا رسول الله. جزاكم الله خير شيخ. الله ويرفع قدر صاحبه ويكسى في غد حللا. هنيئا إن تمسكنا به لله كي نصلا، ويحدونا له شوق به الإعجاز قد كملا. كتاب الله نقرأه ونتبع قولنا العملا،